لو سألت أي حد يعني إيه كلمة طز، هيقول لك حاجة ملهاش لازمة أو حاجة ملهاش قيمة أو حاجة مش مهمة. لكن الحقيقة إن معنى كلمة طز حاجة تانية خالص. كلمة طز معناها باللغة التركية القديمة ملح. زمان كانت أغلب الدول العربية تحت الحكم العثماني، وكان الأتراك بيسيطروا على العرب في مراكز التفتيش. في الوقت ده كانوا العرب بيبدلوا الملح بالقمح، فكان العربي وهو رايح السوق عشان يبدل الملح بالقمح لازم يعدي على بوابات التفتيش. كانت البوابات دي بيبقى واقف عليها عساكر أتراك لازم يفتشوا اللي داخل واللي خارج، وكان بيبقى العربي معاه أكياس الملح شايلها وهو داخل السوق بيعدي على البوابة. فكان العسكري التركي اللي واقف على البوابة يوقفه عشان يفتشه، فيقول له طز، يعني أنا معايا ملح. فيقوم العسكري التركي يسيبه يعدي من غير اهتمام ومن غير ما يفكر ان هو حتى يفتشه. ومن هنا جه المعنى ان كلمة طز بتعني عدم الاهتمام او عدم اللامبالاة او انها حاجة مش مهمة. ده كان اصل كلمة طز. سلام.